السلام عليكم خوتي خواتاتي. جيت حقيقة غير بالزربة، دخلت هنايا بعد الخدمة، هذا ال magasin اللي معروفة ب John Lewis في لندن. عجبوني فيها المواعن تيحمقوا، هما دايما تيخرجوا شكالات زوينين. دابا اللوانات ديال الربيع، شوفوا على اللوانات كيفاش دايرين عباد الله. شوفوا شوفوا جلزة، وهادو شنو؟ شوفوا هذه العود وخفيفة، عود ومزلجة ماشي بحال الرخامة. وهذيك اللون ديال الاستا صفار. ديال عيد البيض. وهذه عيد الحب، عيد الحب. هاي هاي كذابين، واش باقي شي حب هذا الوقت؟ باقي الكريديات والشر من حب. ولكن ما نخلعوش البنيتات الصغار، الله يوفقهم. بغيت نشوف ال Hoover، الماكينة ديال تشطب ليه. هاي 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 400 هذيك، نسول فيها لشي حد بغاني نشريها له. ما عندهمش، هذه غالية. Sorry. الثمن ديالها 3500 درهم، هذا 170، ما عرفتش علاش. هذه 300، ما عرفتش شنو هي هذه. 400، ما عرفتش هاد الشطوب لينا. المهم okay ايه صافي، نمشي بحالي. Okay هذا من المنظمات للثلاجة. انا ثلاجتي مسكينة، هاي هاي انا ثلاجتي كلها تهرست، المجورة تهرست، ولكن الثلاجة مازال مزيانة، لكن ما غاديش يعطيوني المجورة بوحدهم. السلل فبين هذم استعملوهم المحابق، حوايج، صبابط. المهم نحاول نرجع بكم المواعين لان وصلت شي داكشي اللي بغيت. هادشي ماشي ضروري. تم العجانات، air fryer، اوه مشيو اللوانات دابا بداو يحطوا داكشي ديال البيض، باقي له اكثر من شهر. نظام الشوكولاتات. والمشكل تيديروا هذا كبار، والشوكولات خاصو ولا تحل خاصو يتكال. ايوا خصهم هما يا غير يربحوا الفلوس، ما عندهمش الغرض بالناس شنو غتخسر. المشكل انا انت نجيبوا الدراري الصغار داكشي اللي جا ليهم على البال ديالهم خاصهم يختاروا، يمكن ليناش نعرضوهم وهما تيستغلوا هذاك الفرصة ديال الوليدات. حيت العيد، انا منين كان حمزة صغير، ماشي عيد ولكن كطفل صغير راه تيبغي هادشي. كان تا هو محمقني ما شاء الله، اللي دخلت له على دماغو، اللي جات له على دماغو تيختارها في هاد الشوكولاط الكبار. من بعد تنشريوه غالي، منين تنحلو نديوها للدار تياكل منها مرة جوج ومن بعد تيخليها. شوفوا هنايا كريمة نوع. 30. المهم بزاف. المهم كاين بزاف ديال الشوكولات، باش ما نجيب لكمش الفيديو كله غير على الشوكولات. نخرج شي شوية من البلاصة ديال الشوكولات. نشوف المواعن، انا حين راه دايرة هذا الفيديو متعمدة نوري لكم المواعن. شوفوا واش ما تتحماقوش بحالي، انا تيحمقوني المواعن عندهم. هذا الكيسان، هذا style قديم ديال الطباصل ولاو تيردوه دابا 10 الباوند الطبسيل، غالي 150 درهم الطبسيل. Sorry، هادو صناعة يدوية، يعني ما انجلز، هذه شركة انجليزية تنعرف انا مولاتها اللي تخدم هادشي. غالي هادشي عندهم بزاف. هنا هذا زوين ولا الشلاضة، شوفوا التفصيل شحال زوين، 25 درهم. بيص السوبيرة هذا راه وريت لكم هاد الجهة. هذا شوفوا كيفاش داير، ازرق ابيض light blue. هذا ديال الاتاي الفراقات. شوفوا اللوانات الخضرين كيفاش تيحمقوا. شوفوا غرف، شوفوا الثمن ديالو 18 باوند و50، تجي اكثر من 200 درهم يمكن، هكا اكثر من 200 درهم مغربية. بالنسبة لهاد الغريرة هذا، ايوا علاش كان هاد المرة يسولني شي حد في الخدمة شنو بغيتي نشري ولا cadeau، غادي نقول له حيت انا من تيعطيوني الفلوس في ال cadeau غالبا تيعطيوني الفلوس، ولكن هاد المرة نقول لهم يشريو حيت انا لا عطاوني الفلوس تيجوني غالي وتنستعمل الفلوس وما ما تنشريش الكاس. ولكن هاد الغرارف عجبوني، هاد المرة غادي نقول لهم هاد الغراف من هنايا. هادو حتى هما بالنسبة لهاد الماركة، هذه الشركة انجليزية غالية بزاف ديال هادو، ولكن تتخلي الحاجة سخونة. شفتوا كيفاش دايرة سخونة، خاصة هذه ديال الكافي، يعني تتبقى فيها الحاجة سخونة. انا عجباني، لكن ما عنديش فين نديرها صراحة. نقارش Okay. كلشي كاين هنايا ما بين الحوايج، المهم جميع الاشياء ديال حياة الانسان كاينه هنايا، من الماكلة والحوايج وكل شيء كاينين في هاد ال shopping center. هي غير بحال شركة واحدة، نقولوا مكازه واحدة، ولكن عندها كل شيء. غادي ندخل دابا نشري. نشري البطاطا، حيت انا هاد الايامات مريضه تناكل غير البطاطا. ندخل عاوتاني، راه تسالت ليا البطاطا، نمشي نشري البطاطا. فيها شي حاجه؟ هذه زوينه، ديك الطنجره خصاني. هذا حتى هي واو 700 طن. شوف هذيك الغسالة، ديك السكيرة حاسة 60 40. عاجبيني انا هادو، ولكن المشكل ما عنديش فين نديرهم. شي مرة تنحتاجو من تيكونوا الضياف. هنا هادشي ديال الربيع، الفطور ديال عيد البيض، هادشي اللي بقى لينا حنايا. دوزنا عيد الحولي، عيد الحولي تنكذبوا على الخدمة باش نجوزو. الهجرة كيفاش دايرة؟ الهجرة عندنا دايما تحايل باش نعيشو. من ماشي انا صراحة عارف اني العيد هو العيد، ولكن تنعرف الاخوات مساكن اللي ما تيقدوش يعيدوا ولو يوم العيد، تيبقاو خدامين الى عندهم الخدمه. عجبهمش الحال، يقدروا يخسروا الخدمه. هنا غادي ندخل للبلاصه ديال الماكله، نشوف شنو عندهم. Excuse me, sorry. المهم هادشي راه هاد ال supermarché تيجيب الماكله، قالك ديال المغرب، كذابين، ولكن لا علاقة لها بالمغرب. ماشي تيفهمونا عند Morocco Morocco، لكن ما عندها حتى علاقة بالماكلة ديال المغرب. صراحة كيكذبوا علينا. انا علاش جيت هنا؟ جيت على البطاطا، قلت لكم. Yes، ناخذ بطاطا حلوه، ناخذ بطاطا حمراء. هذه بيضة. المهم نطفي الكاميرا باش نقلب على عشايا. Sorry, sorry, sorry. شوف شوف، بطاطا زرقاء باقيين تيتسناو يبيعوها للناس. Okay, right. You need sauce? Did you want sauce? Yeah, thank you. You don't want sauce? بالنسبة للغدا، درنا غدا وعشاء لأن ولدي ما عندوش المدرسة. درنا غدا وعشاء، دخلنا لواحد restaurant فلسطينية فايتة دخلنا ليها مرة، الماكلة ديالها عجباتنا. ودابا من هذا جانا الجوع، مشينا ليها كلينا. صافي، هادشي اللي يعني كان. الناس وال restaurant صراحة صغيرة، ما كاينش فين نهضر ولا هادي، يعني غير وريت لكم، شاركت معكم باش تعشينا ايوا صافي. ايوا هنا صافي، خرجت للشارع، غادي نمشي بحال ان شاء الله. هذه هي. المهم سمحوا لي لانني مريضة، الصوت مخسر، الجوع زايد. دخلت كان شوية الغمام. دابا منين خرجت من ال shopping center شوية الحال دار، فجأة خرج من الاتجاه الاخر، اتجاه ديال الديور. صافي، هذه ان شاء الله. خوتي خواتاتي، السلام عليكم. هذا هو الفيديو ديال هاد العشية. ان شاء الله نتمنى يعجبكم. شي طلبات اخرى. دابا راه جاي الربيع، يعني غالبا دابا داكشي ديال.